تعالي يا بنت خذي فلافل. دخلنا منطقة السوق اللي دائما بنقول لكم بنيجي عليه وبكون مسكر، صح؟ هاي أول مرة. صار شو هذا؟ شو هذا؟ وين رنا؟ شو هذا؟ بصير شو هو؟ غريب شكله. يلا يلا. أول مرة بجيبه ملان ناس، ملان ملان. قديش بلايز النص كم هدول؟ بالبلايز هدول قديش؟ 10. من سنين ما اجينا هون السوق، بقول من سنين. هلا بعض، هلا بعض. خذي تعالي تفرجي. 10 شيكل يا بنات، جبن الرز يا بنات، 10 شيكل يا بنات، جبن. تفضل يا صبايا، تفضل يا بنات. طلع هي اواعي الصلاة هون ملان، بصير قديش معهم؟ بقول لك صار اواعي الصلاة هون قديش معهم، بس مش جودة عالية مبينات، يعني مبينات شو اسمه، طرزتهم من تحت شيء كويسة. والله زال ما في. شو سعر هاي الحطة؟ هذه 20. 20. طيب. في منها طلعي 3 نعشات. تسلموا ايديك. يعطيك العافية. يعطيك العافية. يزيدك عيش يا رب، أهلا وسهلا. يعطيكم العافية. هدول الصبايا هون ببيعوا هم بالسوق تحت. هذا فرجيكم كرتهم، وهي كرتهم للي بده يطلب شغلات بقدر يوصي عندهم. هاي كرت. تفضلي جربي مأمول. يلا يسعدك يرضى عنك. والله غير اخذ حبة عشانك. هي راح اخذ حبة من حباتها هاي وراح اكلها. هي حبتها. الله يسعدك يرضى عنك. السلام عليكم. ما شاء الله عنك. وهي سمني كمان بتطبخ. ها هذه منافسة امي يا بنات، بس امي بتبيعش، بس الصبايا هي هم ببيعوا. حبيبتي. هذا حسابك صح؟ صحيح يا حبيبتي. هي حساب هالصبية بتبيع سمنة. هذه شو اسمها؟ لا والله يا حبيبتي هذا مربى خوخ. مربى خوخ. ايش بنعمله بالعنب صح؟ اللي هو العين طبيخ هيها. ايوه العين طبيخ. أيوة العين طبيخ. والله اني ناسي العين طبيخ انا. هي عين طبيخ. وهي حبة البركة مطبوخة بدبس وزيت زيتون وسمنة بلدية وسيرج. ما شاء الله. وهذا مربى خوخ. طبعا عندنا زعتر بلدي، عندنا خل تفاح عضوي. خل تفاح عضوي عندنا المكدوس الحبة الكاملة محشي جوز. ما شاء الله يعطيكم العافية. دبس الفليفلة، دبس الرمان. ما شاء الله يعطيكم العافية. هاي الصبية اللي هلا حكت بتعمل المنتجات البيتية، هيهم صبايا اللي بدكم توصلوا أهل الخليل، ببيعوا كلهم بالسوق العتم. أنا بحب أدعمهم النساء اللي بيشتغلوا هيك. يلا. وهاي كمان طاولة لصبية صغيرة جميلة بتشتغل شغل يدوي، بتعملي أساور. أنت اللي بتعمليهم وبتبيعيهم. طب كيف بدهم يشتروا منك الناس يعني؟ طب إذا حدا بده يجي يشتري منك هلا، شاف مثلا هون السناب وقال بدنا نشتري من الصبية الحلوة، شو اسمك أول؟ شام القاضي. شام القاضي. شام؟ شام القاضي. هلا اللي بده يشتري من شام كيف بده يوصل لشام؟ طيب لك حساب يا شام؟ عندك انستغرام ولا بس بتبيعي هون؟ هو ماما بدها تعمل لي صفحة. تقدروا تتواصلوا معي فيها. بس يعمل لك صفحة يعني لسه. طيب احنا عملنا لها هي دعاية قبل ما تعمل الصفحة، بنجيب صفحتها وبننزل لكم اياها بس يعملها. شو رأيك، منيح هيك؟ طيب تمام، يعطيك العافية شام، الله يسعدك. طيب ووالدتها لشام بتبيع شكله منتجات بيتية، بسكوت وما بسكوت وشغلات. وهي حساب هاي لأم شام. ريناد الشريف. ريناد الشريف. ريناد إلك كارت ولا بدون كارت؟ بس نحط كارت والله الصفحة. مش جاهز. هي طيب. وهي رقم صفحة. تليفوني على الواتساب. هيا تاخذوا لها صورة للحساب وهي بتتواصلوا مع ريناد عشان تشوفوا شام كمان. ريناد الشريف على الفيسبوك بالعربي. تمام، هيا تآلت حساب هي صبايا. يلا السلام عليكم. وهاي شغل خزفيات كمان هاي، ها. وراح احط لكم، اعطيني صفحتك او حسابك اللي بده يشتري منك، ولا بتبيعيش على اونلاين بس هون؟ هاي صفحتنا جديدة. هاي صفحتك، هاي صفحتها، هاي عشان تدعموا الصبايا اللي بيشتغلوا. كمان صبية بتشتغل أشغال يدوية. طلع أنا رح أحاول إني أغطي لهم، بس بعرفش إذا غطي الكل أو لا. شايفين؟ وهذا للتخرج. وهذا للتخرج، قربوا المتخرج، قربوا الناجحين يلي بده يجيب للناجحين. 25 للي بيجي عن طريقك، عن طريق. خلص اوه تدللوا تدللوا. هي حسابها، هي حسابها على هي حسابهم. وهي ها اسهلوا اسهلوا مبروزته بجنن وحلو. يعطيك العافية. وهي بتشتغل شغل، الله يسعدك نورك. كلهم الصبايا هدول بيشتغلوا شغل بيتي، شايفين؟ ها الله يزيد فضلك. هاي كل هدول في السوق. طلع هدول كمان شغل ايدين فيكو. يعطيك العافية. صباح الخير، يعطيك العافية. باجي باجي يا هي محلاها مجننة. طلع هاي كل شغلها يعني نقش هم بيعملوا يدوي، شكله جننوا. هذا مش يدوي، هذا ماكينة SSC. هذا الان شو انتم بتدقوها يعني على الماكينة؟ بالماكينة. okay، وبتحفر لهم اياه. صحيح. واليدوي اللي هو تطريز لا هذا شيء، هذا مشروع صبية ثاني. طبعا هذه يلا بنغطي التنتين مع بعض كلها عادي. بدك تضيف الصفحة، هي الصفحة. وهاي صفحة الصبية اللي بتشتغل على الخشب عشان ما تخربطوش. مع بعض. اللي هم رح يتواصلوا على الصفحة اللي بترد على فيك. هاي اسم الصفحة هاند، هاي وورد، هاي طلع يا بنات. هاي الصبايا بنقشوا شغل الخشب، حلوين كثير شغل الخشب. وهدول بعمل كمان. بتعمل كل شيء. روحوا على صفحتهم، هي صفحتهم، زوروهم وتفرجوا على التشكيلات. وروح للصبية الثانية، هاي الصبية الثانية الله يعافيك. وهي الصبية الثانية شغلها إن شاء الله بنجوز أولاد نيجي نعمل، نيجي نعمل عندهم. هي حسابها للصبية الثانية طرز وخرزة، وبتأجر كمان. يعطيك العافية، الله يسعدك، الله يسعدك. وجوه المخدات هدول نوم العافية. لا عليكم، امي تحكي عندها زيهم لهلا، هدول نوم العافية تبعون زمان. مين عندهم لهلا هاي المخدات نوم العافية لليوم في دورهم ومطرزة هيك؟ طب تجنن، طلع لهم 50 سنة صحة.